وسهلا فيكم بمشوار جديد ومميز. مشوارنا لليوم بأم قيس في محافظة إربد، وأم قيس منطقة أثرية كتير حلوة. احنا هلا في المسرح الغربي، وبني في القرن الأول وبداية القرن الثاني. بني هذا المسرح من أحجار البازلت السوداء المقطعة بأشكال جميلة. هذا الشارع اللي أنا هلا واقفة فيه هو عبارة عن سوق تجاري ومكون من 20 دكانة، وبني في القرن الأول الميلادي. أنا حابة أحكي لكم معلومة صغيرة، إنه من المكان اللي أنا واقفة فيه هلأ بنقدر نشوف هضبة الجولان السورية المحتلة. بالمنطقة اللي أنا فيها هلأ مو بس بنشوف هضبة الجولان المحتلة، كمان بنشوف بحيرة طبرية وهي في فلسطين المحتلة. في الشارع اللي أنا فيه هلأ هو شارع أعمدة، ومرصوف في الأحجار البازلتية السوداء، وهون كان معبد. المكان اللي أنا فيه هلأ هاي الكنيسة الثمانية، وهاي هي ساحتها. وطبعا هاي الكنيسة بنيت في القرن السادس الميلادي. بتعرفوا إنه أم قيس هي من أقدم 10 مدن في العالم؟ من أم قيس المطلة على هضبة الجولان المحتلة وبحيرة طبرية المحتلة، مشوارنا لليوم بيكون خلص. لاقوني بمشوار جديد ومكان جديد. مع السلامة.